والدق بعدا مع الوقفة من ضربات الوجه، الضربة ديال الوجه دوخاتني، وليت كنتمشى بحال هكا مابقيتش كنشوف اش كاين. والدقة تنحس بها من هنا جاية، واحد اخر تيضرب من هنا، واحد اخر تيضرب من هنا، عاقلة عليهم بالوجوه واحد بواحد عاقلة عليه. زعما في ظل ديك الغيبوبه، هذاك اللي كان واقف معنا من الاول عنده ال moustache، وهذاك كيدير الحزام حتى هو ضرب، واحد مول الجاكيطه اللي كان تيقول هبطوا ال rideau هبطوا ال rideau ياك حتى هو ضربني. واحد الوقيته تجمعوا كاملين، هز الكلب والكلام الخايب، الكلام القبيح، يا الفاعلة يا التركة يا هادي هاديك، ما تصوروش اشنو وقع. ومسيره سلم وقفه، ماشي حتى وقفه، بعد حنا من الاول وحنا محاصرين وما كاينش شي واحد خرب ولا رفع شي شغار زعما يقول تيمس به الوطن ولا كذا. كنا قلنا حنا المغرب ومن اجل المغرب والكرامة والحرية والعدل، هذا هو اللي كان المطالب ديالنا المشروع ديال حركة 20 فبراير. وللاسف ها باش ها مغرب القمع، دابا في الفيسبوك ها المغرب الجديد. دابا الايام عليك الدور.